بسم الله الرحمن الرحيم. ينهض الإنسان بحياته عادة عندما يقتنع قناعة تامة بأن يبدأ بالتنقيب عن مواطن قوته وعن نسخة أفضل منه، ويتبنى مبادئ التغيير كما ذكر صديقي السابق، لا ليلبي طموحات الجمهور والمشجعين ليصفقوا له ويفوز على إعجابه، بقدر ما هو إيمان منه بقدرته الدقيقة والموهبة العميقة لديه التي يستنهضها وهي مكبوحة، ليجد الفرصة الملائمة الكبيرة والموفقة ليطمح طموحا جامحا نحو غد أفضل ومستقبل مشرق، ويحتاج عادة لخطة واضحة ورؤية جامحة وصحبة صالحة كأمثالكم. رئيس النادي بالإنارة، الإخوة الأعضاء الأعزاء، الضيوف الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام. الطريق إلى النهوض عنوان عريض. نوعت في خطبتي بين عنوانين حتى أكتسب شوقكم لهذا اللقاء. الإنسان بين مرحلتين، إما أن يكون إنسانا لا يستطيع أن يكون كالشجرة المثمرة ويكون كالبذرة الخاملة. الفرق بين الإنسان الذي يرضخ لواقعه ولا يتشجع أن يبني مستقبله، والفرق بين الإنسان الذي يجني ويثمر في حياته كالبذرة التي لا فائدة لها في كينونتها، وبين الشجرة المثمرة التي ينتفع بها الناس ويستظل بظلالها. بعضهم وخاصة علماء التنمية البشرية يتحدثون عن التغيير مع أنه من السهل الممتنع، ولا بد من عناصر 5 حتى نحدث التغيير في حياتنا بشكل إيجابي. العنصر الأول يتطلب منا جهدا مضنيا والتزاما جادا من جميعنا نحو تغيير حياتنا للأفضل. والعنصر الثاني يحتاج دعما شاملا ممن يحيطون بنا كأمثالكم الأبطال والرائعين دائما إن شاء الله. العنصر الثالث لأنه يلزمنا التخلص من العادات التي تروقنا وتشبع رغباتنا. أيضا العنصر الرابع لأنه يتطلب انضباطا وتفكيرا متأنيا ووجهة واضحة المعالم. وأخيرا والأهم لأنه يستلزم اكتشاف وتمتين نقاط قوتنا التي نمتلكها في ذاتنا وكشف النقاط عن نقاط ضعفنا. حان وقت التنفيذ للتغيير. من يريد أن يغير معي؟ أحسنتم. هناك عناصر 7 للتغيير سأذكرها وأركز على بعضها لأنها تهمنا كأفراد الآن في هذا العمر وكلنا بعمر الشباب. أول عنصر هام هو الإيمان، والعنصر الثاني هو الفضول، والعنصر الثالث هو المجازفة، والعنصر الرابع هو التفاؤل، والعنصر الخامس التركيز، والعنصر السادس التحفيز الذاتي الذي سأتوقف عنده، والعنصر الأخير سيكون مفاجأة لكم إن شاء الله. التحفيز الذاتي يتطلب منا أن نركز على 5 نقاط أساسية. النقطة الأولى: من يريد التغيير في حياته وينتقل من هذا اليوم إن شاء الله لبيته وابتداء من غدا صباحا يكتب 3 إلى 5 أسباب رئيسية تدفعه إلى تحقيق أهدافه. يكتب 3 إلى 5 أسباب أساسية تدفع أهدافه، فهذه الأسباب التي تحثك على العمل ومقاومة الإحباطات والمثابرة للوصول إلى الخط النهائي. العنصر الآخر للتحفيز الذاتي: حدد خطوتك التالية على طريق النجاح، فالخطوات المحددة والمتدرجة تحفزك على المضي باستمرار قدما وتولد داخلك التزاما أصيلا تجاه تحقيق الهدف. قسم المهمات الصغيرة أو المهمات الكبيرة إلى مهمات صغيرة. المهمات الصغيرة أسهل وأسرع تنفيذا وتقربك تلو الآخر من هدفك الرئيسي.
خصص ملفا لتسجيل الانتصارات والإخفاقات وجميع الملاحظات ذات الصلة. فالتفكير على الورق أهم بكثير من الأدوات التي تحول دون فقدان المعلومات المهمة دون تدقيق الكلمة. بمعنى ذلك اكتب ودون كل ما تفكر به حتى تستطيع أن توثقه وتراجعه مرة أخرى. كافئ نفسك. من منكم يذكر أني كافأت نفسي قبل أسبوعين على الواتساب؟ كافأت نفسي، تذكرون؟ كافئ نفسك مقابل كل نجاح تحرزه أيا كان حجمه. فالمكافآت البسيطة من شأنها أن ترتقي معنوياتك وتغمرك بدفعة قوية من المثابرة حتى النهاية. سآتي إلى العنصر السابع وهو الطموح. كل منا يملك طموحا جامحا باستمرار، ولو أطر هذا الطموح بالطريقة الإيجابية لفاز في الجنتين الدنيا والآخرة. من الضروري جدا، وهذه ضرورية في الطموح، أن تتفق نواياك مع غاية نبيلة تطلع عليها. لا تطمح إلى شيء ليس نبيلا، معنى آخر اطمح بالشر، اطمح دائما في عمل الخير. فالطموح بالشر يعكس التغيير على عقل. انتقي هدفا تثق بقدرتك على إنجازه. كثير منا يقول أنا طموحي أن أصبح رائد فضاء، وهو لا يزال لم يطر في طائرة لا عمودية ولا نفاثة. فيجب أن تضع أساساً على الأرض حتى تطمح بالطموح الأكبر والطموح الأعلى. انتقي هدفاً تثق قدرتك على إنجازه وجزئه إلى 5 محطات مرحلية تقوم على التصاعد المتدرج الهدف 20 40 60 80 إلى 100%. وألزم نفسك بالوصول إلى كل محطة جديدة كل أسبوعين. بهذه الطريقة تثبت طموحك وتقوي عزيمتك. وأخيراً، من منكم غايته النهوض؟ أنا أولكم. إن كان غايتك النهوض التزم بالتجديد وافعل المزيد وطور ما تجيد. باغت مستقبلك قبل أن يباغتك. شكراً.